ألفتها ومقام نبينا المصطفى، أما انتهى بحق نور اللي اصطفاه تداوي قلبي اللي اتأذى وتصون هوايا وليل صفاه قتلتني وفي يوم دفنتي قالت وما تصلوش وراه على ايه. ما تصلوش وراه ليه؟ أممت طين الباشا والدك وانت جاية ترديها لي؟ بيني وبينك دم يعني ولا طار؟ مش يوم ما شفتيني ابتسمتي، مش يوم ما شفتيني ابتسمتي ولا وقيت نار؟ مش ده صباعك اللي شاور؟ ماله ده؟ مش ده صباعك اللي شاور؟ مش ده خيالك اللي ناور؟ مش ده لسانك اللي حاور لاجلي خلق وناس كتار؟ طب ايه بقى؟ ولا انت يا اكل وبحلاها؟ عجباكي حاجه تشتريها يا غوري؟ عجباكي حاجه تشتريها روحي، عماله ليه تتطوحي؟ ولا انت متربيه تاخدي تسطحي وترمي ودادي يجي بجديد؟ بنزفك شعر وقصايد واحكي للناس غنوتي، بوصف بصوتي محبتك وفرت في توبي، بتحدى نوري بظلمتك واستر عيوبي، وانت التهم متجهزه صفين طوال، خاين وضيع وكذا وكذا وسفيه وضال، وانت الامان والاحترام، انت التمام والما يرام، انت اللي صلحت الدرام وانا اللي وقفت النضال. عليه من فضها بفرت منهده نرول لها وشكرا سلام، من غير كلام، من غير ما نهري في مين غلط او مين تمام دلوقتي. فعلا مستعد ان امسحك مسحه عظيمه تريحك من ذكرياتي، سكران وفقت وخمرتي كانت وجودك يا حياتي ياللي جايبالي الكلام، ياللي جايبالي الكلام والغمز واللمز السخيف، ان كان على لحس الرصيف ادي بقى صف مرايات، ان كان على الحزن اللطيف دي مش صوابعي دول نيات، وانا بعترف لك بالصواب في كل شيء، انت تمام في كل شيء، انت الاماكن والطريق، انت الدروس المستفاده من فيلم البريء، انت الطريق الدولي والفرعي البطيء، انت علامه النصر، صوت الحب، سيده الغناء العربي لو عاوزه، والوجه الرئي، وانا زكي رستم هتلر موسوليني تشرشر متعالي اناني ومش مظبوط وبذيء، عادي عادي